السلام عليكم شباب، وياكم DNA دي دي ام دي دي ام دي ام اي دي دي ام اي دي ام اي. شباب، اسف جدا على الغياب الطويل، والله غصبا عني غصبا عني، بس مشتاق لكم كلش كلش مشتاق لكم. وحشت شكلي يا شيخ. سبب هذا الغياب لان رحت للسجن، لان اكو من مشتكي علي باليوتيوب يقول لي كلام استفزازي. على العموم، اللي ضايج من قناتي والكوميديا اللي بيها خليه يروح يشوف تحشيش خزيتونه بقناة يوميات واحد عراقي، اكيد راح تضحكك، لان تحشيش رب الفشل، بس للاسف اكو من يعتبرها تحشيش وكوميديا مضحكة همين. انتبهوا من هذا المرض الخطير، مرض الكوليرا، وهذا المرض يعني له اعراض، وهي اعراض الاسهال بدون مغص. هاي شنو صاير دكتور؟ بعد نصيح لك مصطفى الدكتور. المهم، احب اشكركم على الدعم المعنوي بالفيديو السابق، لان كان شخصي شوية. طبعا شكرا جزيلا للكل على الكومنتات الحلوة هاي. لهذا اذا ما شايف الفيديو روح شوفه هسه حالا. يلا سد الفيديو، سده وروح شوف هذاك. يلا يلا تانيكا، يلا راح اوقف الفيديو على مودك. ها صدق، لا تنسى شوف طريقك فضيحة حلا ترك، مدام مشاهداتها عبرت 40,000 مشاهدة. قبل ما نبدي الفيديو اليوم، احب اقول انه انا اليوم جاي العب لعبة دوم، فرجاء لحد يضوجني ويسألني ما اسم اللعبة، شنو اسم اللعبة، شلون تلعبها، هاي بلاي 4 لو بلاي 3، هاي اتاري لو مايكرو. يا اخي يا اخي باوع واسكت، يعني لازم تكون غثيث، يعني لازم تقاطع سلسلة افكاري. ليش ليش حبيبي ليش؟ اي جاي العب هاي اللعبة اسمها دوم دوم دوم، وهذيك كول اوف ديوتي، وهذيك قبل انشارتد 4، والجهاز بلاي 4 بلاي 4، اوكي بلاي 4، مو مايكرو ولا بلاي 3 ولا بلاي 4. اما اليوم شباب راح نشوف انا وياكم موهبة صغيرة يافعة فذة باليوتيوب، ظهرت حديثا، اشتهرت بالتمثيل العاوي والكلام الما مفهوم، والقناة اسمها يوميات شباب العراق، بيها 30,000 مشترك، وهو رقم لطيف نوعا ما، يعني أكثر من قناتي ب6 مرات أو أكثر من 6 مرات. لكن الفيديو اللي حاز عليه أكثر من مليون مشاهدة، أكثر من مليون مشاهدة، جاي تسمعون شباب؟ يعني أكيد الفيديو هو فد شي خرافي، صح لو لا؟ يعني أكثر من مليون مشاهدة، جاي تفتهمون شباب؟ يعني كارثة. الفيديو هو اسمه فيلم هندي بنكهة عراقية، لا يفوتكم. الصراحة ايش قد احب من اشوف واحد يكتب لا يفوتكم، والله اسوي المستحيل بس حتى يفوتني. اوف يا اخي، مليون مشاهدة، مليون مشاهدة واكثر بعد. والله ليش؟ لين كاتب لا يفوتكم اموت روحي واخلص. خرب، منا وجاي راح اكتب كل فيديو الي لا يفوتكم، وخلينا نشوف ايش قد نحصل. فخلينا انا وياكم نشوف الفيلم الرائع او الفيديو الرائع، تحشيش هندي بنكهة عراقية. 3 2 1 اكشن. اوكي، بدا الفيديو حاله حال كل الفيديوهات الزبالة ببروفايلات فيسبوك. ما اعرف ليش، يعني انا ايش مستفاد لما راح تراويني البروفايل مالتك ولا الصورة مالتك؟ يعني مستحيل ترى ادز لك طلب صداقة. يلا عادي، ما نحكي شيء. المهم كمل الفيديو بالله. اودوهي الو، شنو جاي تحكي؟ اوكي، الولد اما متخلف عقليا وجاي يشوفون العالم ويضحكون عليه، لو صدق جاي يحكي هندي. ما اعرف، ما ادري ما ادري. كمل الفيديو بالله، خلينا نشوف شنو تاليته هذا الولد. زين، مجموعة اطفال واقفين بالشارع، اوكي مو مشكلة، اكيد يريدون يلعبون نقر لو شوف شنو. على العموم انا من اشوف هيك تجمع اطفال احاول ابتعد عنهم قدر الامكان حتى لا اكبر براسهم اذا سلمت عليهم. Vanish. Vanish? شنو اللي صار؟ لغة الحشرات هاي شنو موقعها من الإعراب؟ كل اللي افتهمته هسه كلمة vanish. Vanish, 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 vanish. ما ادري ايش جاب التايت بالموضوع. اويلي يابا، ويوزع بالمنطقة الحساسة. حركة حلوة زلودخية من فانيش. اوف ربي، ويوزع مرة ثانية بالمنطقة الحساسة. يا ولد يا لعيب، الولد تعوق والله. هسه نشوف اللقطة الثانية، مو إله بس سود علي، ما بيحل بعد يقوم. بابا خلفة ما في، خلفة ما في. okay، مدري منين جايب هاي الفيكة طايح حظها. لا بربك، حط لي اياه بالعينتين وجمعهم كلهم مكان واحد. هسه راح نشوف شنو راح يسوي بيهم. شنو اللي صار؟ اشوف اخذ جنطته وراح، ما سوى لهم شيء. يا غبي يا غبي، اذا ما ناوي تسوي لهم شيء ليش تجمعهم سوا؟ ومتعب روحك وشايل كل واحد وهذا بتدفره بالعينتين. يا الله، شنو هالفيلم هذا؟ مليون وشويه، مليون شويه مشاهده. يا الله راح اموت راح اموت. اوه فيديو يقهر يقهر. مليون مشاهد حتى يلم صحبانه من الشارع وياخذ جنطته ويروح. مليون طياح حظ مشاهده. اريد افتهم منو قال لهم، منو قال لهم سووا هالفيديو؟ وبعدين منو قال لهم احكوا عندي؟ يا حمار يا مطي، هالفيديو منو مسوي هالفيديو؟ منو مسوي؟ منو مسوي؟ طالعين كانهم باعلان مال مستشفى التخلف الهندي، قصدي العقلي. يما الحب يما، اي يما حب جبتك حب يما. وهاي كمل الفيديو. اخر شيء ختمها بالقمزه مالته اللي ما ادري شنو الرباط مالته، وخلص الفيديو. بالنهايه شباب احب اقول لكم شجعوا هذا الولد، لان البارحه تابعت قناته وصدقوني هذا احلى فيديو الي. لهذا اتمنى يستمر، لان متاكد 20% من الفيديوهات مالتي راح تكون خاصه لهاي القناه. بعد ما خلصنا الفيديو احب اشكر الطيار العراقي ومصطفى العراقي وعبد العزيز العبادي وحسن السيد ومستر بيبو وصوفي وكذا وصفا صفاوي واي زد زد وحيدر دوت على دعمهم لقناتي، ولانهم شيروا الفيديوهات مالتي او شيروا القناة بصورة عامة. شكرا لكم الشكر الجزيل، يعني ما اعرف شنو اقول لكم او شلون ارد لكم هذا الفضل. بالنهاية شباب هذا الفيديو راح يوصل قناة يوميات شباب العراق او يوميات شباب عراقية، لهذا هواية راح يجون يسبون ويغلطون من معجبين هذيك القناة. الصراحة يعني ما اعرف شنو اقول، بس اتمنى لو تكثرون لايكاتكم، اتمنى لو تعطوني لايكات على الاقل بينوا لهم انه اكو دعم الي، اكو واحد واقف وياي. لا تنسون شباب انه الفيديو فقط للضحك لا اكثر، ما قصدي بيه شيء، مو قصدي اسقط اي قناة او اضرها. okay حبايب، لهنا ونوصل لنهاية الفيديو. لا تنسون تسووا لي like، واذا ما مشترك بعدك بالقناة فصراحة ليش ما تشترك؟ يعني حاول تشترك، اشترك بالله، جرب بالله، جرب، الحياة تجارب، صح لو لا؟ على العموم بالنهاية شكرا لكم على المتابعة، وشكرا على كل مساعدة جاي تقدموها لي بالقناة، والسلام عليكم. ملاحظة، لا تنسون إذا تسوي like إلك تكة جقاير قلواز أصفر توصل لك للبيت، بس دوس like وشوف هسه أنا شو أسوي. أما إذا سويت share للفيديو إلك نرجيلة طبيعي برتقال، بعد شو تريد؟ نرجيلة طبيعي برتقال توصل لك الباب بيتكم، زين؟ أما إذا سويت اشتراك للقناة راح تفوز ببوكيمون تشارمندر. نعم إنه تشارمندر، بس سوي اشتراك للقناة وافتح لعبة بوكيمون جو وراح تلقاه قاعد يمك على الشرباية. Right, it feels right, yeah. I can only say that it feels right, it feels right, it feels right, yeah. I can only say that it feels right.